نجيب شو هذا لما نحطه هيك. شو اخبارك؟ ليكم العادة تحسوه كثير كبير هيك، بس هو هيك قد الفصل. ليكم محطوط هون شو فار، بس بده يلعب. هاي المهم يا جماعة خلصنا حلاقة، هلا شوي رايحين على المول نشتري كم غرض، بس أول شي بدنا نروح نتغدى، بعدين نشوف شو بصير. صباح الخير سلام شاش. كنت بحكي لأنه كان عندي تصوير. لا ما كنت عم بعمل لك غدا، أنت اتصلت فيني قلت لي ما تعملي غدا نحن طالعين، قلت لك okay. صار ولا لا؟ شو؟ ليه؟ قال لي ليه؟ لا أمانة قال مو أنت قلت لي ما تعملي غدا؟ أنا okay هلا بدي أروح لو خلصت ترجع وتلاقي الغدا جاهز. إيه. خلصت عن حلاقة أو كل شيء، اتصلت لها ترجع بتعمل، قالت لي والله لسه عم صور. من أيمتى الدجاج؟ بدك يعني أعمل لك الدجاج قبل ما؟ قلت لها ماشي حبيبي خلص أنا باخذك نتغدى برا. لا مو هيك قلت لي، قلت لي أسامة طالع وهذا شو رأيك نروح نتغدى معه؟ نفس الشيء يعني أنا باخذك نتغدى برا، يعني هذا لو ما أنا لا لأنه لو أسامة ما دق لك وقال لك ترجع أسامة دق قال له إنه نحن رايحين نتغدى بدكم تجوا، قال له okay. هذا اللي صار. بعدين يعني بدي أعمل دجاج مشوي على المقلاية يعني، فإمتى بدي أعملها؟ قبل ساعة من ما يجي يعني ولا شو؟ هي قبل ب5 دقايق، تخلص ب5 دقايق. استغفر الله العظيم. المهم كيفكم يا جماعة، شو أخباركم؟ اليوم جربت blush جديد من نارس، كتير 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 حلو، فرح نزل فيديو على التيك توك إن شاء الله يمكن اليوم، وأنا عم جربهم كلهم، وهذا ال shade هو آخر shade استعملته بالفيديو. اسمه Afterglow من نارس، so shimmery، عاطي glow حلو. علي شارع انا بالحلاقه. ليش كثير مخفف؟ صح؟ ايه مخفف، بس يلا عادي مشان السفر. اسألي وسيم. وسيم ليه مخفف له زيادة عن اللزوم؟ لا خفف لي زيادة عن اللزوم. حبيت المكياج اليوم. لا ايه وسيم. جينا على مطعم حاسوسي النسبة فيها، شوفوا النسبة فيها أكيد. دائما كل ما بده ياكل يتعشى يفطر يتصحى بكل مكان بيجي لهون. هلا والله. لك نسبة صح؟ لك نسبة بالمحل. صحة صحة واضح. طبعا كان المفروض زياد وسارة يجوا بس فزعونا. تفضل. اتصلنا عليهم. ايه؟ بدك اتصلنا عليهم. اتصلت عليهم؟ اتصلنا على زياد وسارة. وسمعت انك نازل معنا على السعودية. كلنا نازلين يعني، ما ضل حدا مش نازل. الكل نازل. الكل كمان نازل. لا لا والله مش نازل؟ يلا احسن. هم نشوفكم بكره. كل عام وانتم بخير. الله يديمك. الله يديمك. هذا احلى عيد ميلاد لاوسي لانه PF Chang's.